شخص كيما هذا normalement غير يديروا l'enquête عليه، يجبدوه، parce que دار حاجه، parce que الحاجة هذه دوكا دير في بالك باللي لا جازت مرور الكرام كما يقول. دير في بالك باللي بزاف اللي يعاودوا يديروها. احنا وجهنا دعوة للسيد يوغرطة حسناوي، مدير دار العجزة لبلدية بومعروف، هو الشخص اللي كنا نشوفوه في الفيديو، ولكن للأمانة مشاهدينا احنا ما قلنالوش علاش جبناه اليوم. رانيش حاب نقابلو، ما نكذبش عليك، والله ماني حاب on est نقابلو. obligé، l'émission ديالنا نجيبوا فيها الناس هذوما باش انا نكشفوهم. ما على باليش هكذايا، ما نكذبش عليك. ماكش كامل على بالو والسليم يديرها له. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل. السيد حسناوي يوغرطة. انا عماه. مدير دار العجزة لبلدية بومعروف، كيفاش تعاملوا مع هاد المسنين سيد حسناوي؟ يعني رانا نتعاملوا معهم مثل بوياتنا يعني. كيما بياتكم. bien sûr. تمدوا لهم الرعاية، تمدوا لهم الحنان، تمدوا لهم. نعم. صح، احنا ما شفناش هكذا صاحبي. نحاول. اسمح لي على كل انت حال. جيت لعندنا تما؟ لا، شفنا فيديو، ما واش راك تحكي. كيف فيديو هو ما شافش الفيديو اللي رانا نتكلموا عليه. قال لك بالك لا لا، في هذيك اماكن ماشي أخرى. عندنا، هذيك ولاية اخرى هذيك. ولاية اخرى، بصح الشخص انت. واش الشخص؟ يا استاذ. انا ما دخلتليش في راسي هضرتو، avec tous mes respects اخي عزيز، انا ما نعرفك، اسمح لي، بصح انا شفت حاجة ما. انت راك معاه طرف في الحصة يعني. كيفاش راكم تحتانوا بهم؟ بالك انا غلطين، احكي لنا، بالك مش عارف. الظروف المعيشية اللائقة اللي لازم تكون عنده في المنزل حنا نسيو نوفروهم هنا في دار العجزة تاعنا، ويعني ليس بالامر الهين يعني باش نوفروا هذا قل لي قبل ما نجوزوا لحاجة واحدة اخرى، est-ce que عندك الجراءة انك تكمل معي هذا البلاطو؟ شرف لي اني نحضر معك، انا ماذا بيا نكمل معك الحصة حتى النهاية. يلا. كاش مشكل؟ كاين واحد la vidéo شفتها انا والضيف ديالي، و c'est le moment باش نعاودوا نشوفوها بحضورك سيد حسناوي. واش من الفيديو؟ يلا تفضل. سيد يوغرطة حسناوي، قمت بالاعتداء على أحد المسنين داخل مركز دار العجزة لبلدية بومعروف. لا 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 لا، هذا انت. أولا وقبل كل شيء ما يحقلكش تصور من داخل المركز بدون تسريح. من داخل المركز يعني، هذا المركز تاعكم. هذا المركز ديالنا. ثانيا هذا الفيديو هذا، يعني جبتوني لهنا الحصة، أنا فرحت، أنا قلت أنا ربما خليته فرصة لمدير دار العجزة باش يبلغ الرسالة تاعو للسلطات المعنية يعني. هاي لك رسالتك. انتم جبتوا لهنا الناس باش تزيدوا عليهم الأكاذيب. أكاذيب. وهذا فيديو مفبرك. وش شيء مفبرك فيه؟ وثالثا ورابعا كما نقولوا تفوت الحصة هذه، هذه الحصة ما تفوتش. هذه الحصة ما تفوتوهاش. ما سمحتلكمش je تفوتوا pense الحصة فيديو هذه. مفبرك، أحمد. هذا أنا فيديو ما مفبرك، اسمح مفبرك. لي يا أخي، ما هذا شخص je pense que تايا. لا مكتوب اسمي هنا. لا لا، كيف رانا نشوفوا بعينينا، ماشي قالوا لنا هذه حاجة في الفيديو أخي العزيز. أنا عندي شاهد، سيد حسناوي من قلب دار العجزة لبلدية بومعروف، عمي سعيد، وحاضر معي في البلاطو. تفضل عمي سعيد. إيه يا عمي سعيد. تفضل عمي سعيد. أكثر من 6 سنوات قضاها عمي سعيد في المركز ديالكم. أنا هنا. أنا نكشفك لا أنا. تخبط، لا تخبط. يا أستاذ، من فضلك يا أستاذ، يا أستاذ، احترم نفسك يا أستاذ. تضرب. أستاذ. هاي قلت له بالك تقيس، بالك تقيس لا، لهم لا، شاشة، لا، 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 لا. بالك تقيس شاشة. نكشفك يا أنا. أحمد. بالك تقيس لهم شاشة. شباب، واش؟ هنا ماكش في ال centre هنايا. يا أستاذ. ما راكش في ال centre تاعك. وين راني؟ شبيك؟ شبيك صاحبي؟ وين راني؟ شو تحت ضربوك؟ لا، ما ضربوش أنا. هذا النفس ما كانش يتنفس قدامي. أنت واحد، أنت. قال له النفس ما كنتش تمسوا ندرز عليك. كيفاه؟ قسما بالله غير ندرز لا، لا، عليك. أحمد، أحمد، أحمد. وتمسوا. يا أستاذ. شوف. كاميرا كاشي، الشروق تي في. حنا هكا، حنا هكا، وحنايا هاك، هاك، هاك. أحمد، أحمد، أحمد. وتمسوا. يا أستاذ. شوف. بالك تمسوا. شوف. لا، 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 بالك لا. تمسوا. بالك تمسو. درس عليه. نديه معايا. وسادي وسادي. نديه معايا. اسمع. يا احمد. احمد. انا كيجبك اليوم. لا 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 لا. مهبول انا ماشي artiste، انا مهبول. انا مهبول. خلينا ناكل لك لحمك تمسو. خرجوه لنا، خرجوه لنا بلاطو. بالك تقيس الشاشة. ناكل لك لحمك تمسو. استاذ، خرجوه لنا. انا ناكل لك لحمك. يا احمد. قسما بالله غير ندرس فوقك، نديه معايا هذا نديه. شوف. تا حقار تاعي. لا بورتكليك. تا حقار. خرجوه تا لنا. حقار انت ماشي راجل. تخبيني. والله ما فيك ريحه الرجله. تكبر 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 ويديروا لك اكثر من هذا. امشي غير ما تقابلهوليش هذا. اما يا نخرج خرجوه. يا تخرج. لا لا، يخرجوه هو. غير ما تقابلهوليش انا. شوف. خرجوه لنا ما. اقسم بالله غير درست فوقك. الا انت راجل اروح. كيفاه؟ نعقب عليك كتره. لا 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 يا احمد، لا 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 يا احمد. caméra cachée، الشروق TV، حنا هكا حنا هكا وحنايا. لا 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 يا احمد، لا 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 يا احمد. يا خرجوه لنا، خرجوه لنا بلاطو. هاني توسوست لك. انت ماشي راجل. déjà راني توسوست لك. caméra cachée، الشروق TV، صور ما يبانيش شوف وين بيه. شوف. انا نسكن في بوفاريك واسمني احمد الصغير واروح للدار ما عندي ادخل بوفاريك يجيبوا كاع للدار. الا انت راجل روح هضر معايا هنا. يا خرجوه لنا بلاطو. انا احمد الكبير. ناكلك ناكلك، اخرج لي اخرج. ناكلك. لا ساندويتش. يا بالله أستاذ. انا كليتك. لا همبرجر انا قالوا ناكلك. خرجوه لنا. شو كيف داير لك ربي تقول هودي. انا هودي. وجهك اصفر تقول هودي. هكذا. خرجوا. من إسرائيل. استاذ. شيخ خرجوا. كبير. اصبر اصبر. كيما هذا تحقروا. نقول لك حاجة، كي تخلص l'émission غير شوف كاش عبسة تديك برا نتقابل معاك ناكلك. هاك هدت فيا. راني هضرت. يا احمد. هاك هدت فيا. خلينا نكملوا. روح. انا اش بيك انا. روح يا الراجل. خرجوا لنا. انا اش بيك. روح يا راجل. بالك تمسوا. انا ماشي على بالك تمسوا. ماشي على المسؤول. انا راني نهضر ونعاود. هاك هدت فيا. بالك تمسوا. هاني توسوست لك. راني قلت لك. déjà راني توسوست لك. اسمع، هذا حيدير علينا déjà راني توسوست لك. شوية. لا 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 يا احمد احمد. جيبو جيبو. الله. اصبر شوف انا خرجت بيها لهنا. يا ولدي لهنا. ريح يا. ناكلك ناكلك عاد يطلقني. caméra cachée، الشروق TV، حنا هكا. ونقول لك ايه. وين راك تخدم؟ ايه. ولا غير صوتيت عليك؟ انت يسموك حصلت بيا. شوف أنت. قسما بالله غير صدمت ليه. انت تصدق. وهذوك اللي كدير لهم هكذا إيه. باصيت. شوف يا سيدي. ولا غير باصيت. انت تصدم فيا. روح. من فضلك يا خرجوا لنا هاك بلاطو. تصدم في أستاذ. حيط تسمى. بالك تقيس لهم بالشاشة. لا، لا، بالك لا، تقيس لهم لا. بالشاشة. امشي امشي. يا وراني نقول لك. امشي. لا حتى ترفع في صوتك. بالك تمسوا. لا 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 يا بالك مصطفى، تمسوا. مصطفى. انا نقول لك ونعاود. اتكلم معاك. بالك تمسوا. هكذا. بالك تمسوا. عندك وجه تقابل. عندي خلاص الحصة. توقف في البارة. خلاص. ريح. إيه. ديروا لك أحمد. بونك تبات هنا تخرج. كيفاه؟ اقسم اني برا. يا استاذ. انا يسموني برا قاعد. هكذا. اقسم بالله غير عقبت فوقك اليوم. ندرز عليك مليح. كيفاش فهمني وش معناتها كلمة درس؟ ندرز عليك معناتها انا ضربك مليح. خرجوا. الضرب شوف. ريح احمد. هذا. ريح ريح ريح. ضربك انت. انا والله ماني ضرب مقلق. الناس كيما انت بركة. نعم. انا نضربك ومازالوا يجوا ناس يجوا يضربوك. هاو. ارواح ارواح. هاني هنا. هاني توسوست لك. ارواح. هاني توسوست لك. أرواح، أرواح. ارواح. هاني اطلقني توسوست لك. اطلقني اطلقني يا هاني خويا. توسوست لك. أروح. ما تمسنيش يا اطلقني. هذا باين باللي تاع سقله. إيه. هاني توسوست لك. caméra cachée.